وملا كما تيقولوا القضية ديالك كانت واحد. احكي لنا شنو وقع لك. كان انا عندي مشكل مع ضابط امن ممتاز. كان عندي واحد الخلاف بيني وبين الاخت ديالي. نزاع مشيتي نزاع عادي. درتي مساطر قانونية، درتي شكاية؟ ماشي انا اللي درت شكايه، لا، الاخت ديالي دارت شكايه. انا استدعاوني، صيفطوا لي استدعاء. منين مشيت باش ندير الاقوال ديالي تعرضت للتحرش وهتك العرض. تحرش من طرف من؟ من طرف هذاك الضابط الممتاز اللي غياخذ الاقوال ديالي. و يعني ودار شي حوايج اللي حيد عليا السروال في المكتب. و ولكن كيفاش يعني وصلت الى القضية هذه؟ فترة المحكمة واش غير جا ودار ولا كان شي محاولات قبل؟ لا، بقى بعدا كيهضر وبقى كيتغزل وبقى انتي فيك الهبة، انتي فيك واحد القبول، انتي كذا كذا كذا. وبقى كيسولني في امور شخصية، شحال انت مجوجه، شحال فين ساكنة. تنقول ليه انا راه في la carte، راه شوف l'adresse. قال لي لا، كنبغي نسمع منك انت فين ساكنة. قلت له انا تنسكن في مراكش. قال لي واش مجوجه؟ قلت له اي. شحال دوزت الزواج مع راجلك؟ قلت له 25 عام. هو يقول لي خسارة ديك 25 عام كنت لقيت معاك انا كنت تزوجت بك. ضابط امن ولا؟ ضابط امن. كنت تزوجت بك. كنت تزوجت بك. على ذمه رجل اخر. هو يقول لي ولكن كانوا كيبغيو يصيفطوني مراكش وكنت متردد، ولكن يشتك انا غنجي لمراكش، غادي غنجي لمراكش. قال لي على قبلك غنجي لمراكش. صافي انا بقيت كنشوف، تصدمت واش هذا ما عنده حتى علاقة ما قراش عليا كاع الشكاية ديالي، هذيك الشكاية اللي دايرة بيا الاخت ديالي ما قراش عليا. مباشرة. جا هذاك السيد اللي جاب ليه القهوة قال ليه جيب السيدة واحد تشرب، شوف اش تشرب. بقيت انا كنشوف كنقول واه زعما كيفاش حنا عارفين ما غاديش تدخلي يجيبوا القهوة ولا يجيبوا لك عصير. المهم صافي. وشوي بعدا في الاول فاش دخلت جلس عليا انت، قالوا لي انت قبيحة غادي تهبطي اليوم غادي نربيك، فهمتي؟ دخلني ديك الدخلة ديال الرعب. جاو الحدود ديالو ديال بزاف بزاف. انتيا قالوا لي انتيا انفصاليه، وانا نقول ليه علاش غادي نهبط مني شنو درت؟ قال لي ايوا اليوم غادي نهبطك، انا غنوريك شنو درتي. صافي من بعد بدا كيتغزل، هو يقول لي بقى كيسولني كيفاش وقع بينك وبين اختك. قلت ليه راه شوقع شوقع شوقع. عاودت ليه، منين عاودت ليه هو يقول لي شوية انتقل الاخت ديالي. قال لي قلت ليه راه الاخت ديالي معايا برا راه هي غتشهد. هو يقول لي نعيط ليها، هو يعيط ليها سولها، بقات كتقول لها اش طرا. هو يقول لها لا لا انت ما دايزاش الشهادة ديالك. هو يقول لها ما كتعيشي؟ قالت لي مع الام ديالي. والام ديالك؟ قال لي تشهد. قلت لي ايه تشهد. قال لي شحال عندها من عام؟ قلت لي راه عندك اكثر من 80 عام. هو يقول لي ايوا خصنا نمشيو عندها. قلت لي لا راه الام ديالي راه تبارك الله كتخرج وتمشي والعقل ديالها كلشي يرجع من بوحدها وكلشي. هو يقول لي لا لا غنمشيو عندها بلا ما نعذبوها، ولكن قولي للاخت ديالك تجلس تسنانا هنايا. دار لي واحد الفيلم. صافي خرجت وانا نقول لاختي راه قال لك بقاي هنايا راه غنمشي انا وهذاك الشخص. انا كنت كنصحاب هذاك الشخص اللي غيدينا في الامن الوطني في ديك الطوموبيل غيمشي معانا. المهم مشينا، السيد بقى جالس في الطوموبيل وطلعت انا وياه للدار. عيطت الام ديالي جات وانا نقول لها بقات نيت مخلوعه. قلت لها ما تخافيش راه غادي غير نسولك وغادي تمشي. هو يدخل عندها حتى لداخل حتى لقاع الدار ويقول لها الحاجة ما تخافيش ما تخافيش اجي عاودي ليا. امي مسكينه بقات كتعاود ليه، هو ما بينش تعاود ديال الام ديالي، هو تيشوفها تيشوف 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 ايوا تيشوف البلاصة واش خاوية واش كاين شي واحد واش هذا. حيت انا قلت له الام ديالي عايشه غير هي واختي هذه اللي معايا هنايا. شوية هو يشد الام ديالي ويقول لها اجي اجي دخلي جلسي في الصالون ما تحركيش. الام ديالي دخلت مسكينه جلست في الصالون، هو يجي يشدني من هي نطرني ويقول لي اجي بغى يدخلني للبيت النعاس ديال امي. اجي اجي بغيت نهضر معاك نسولك. قلت لي لا اش بغيتي تسولني ما تسولنيش، اشنو بغيتي؟ قال لي انت غير اجي اجي رخفي لي راسك. هو يورك عليا من يدي قال لي رخفي لي راسك ما كيمزيره. انا تنطرت منه وهبطت نجري، وفعلا ديك التنطيره ضرتني في يدي لانه كان مزير. هبط، منين هبط طلعت للطوموبيل هو باش يجي هوايا هو يحل ويدير فيها ويقول لي شي هادي واحد القبيحة. صافي ما رضختيش لداكشي اللي بغا وليتي قبيحة. صافي مشينا، ملي مشينا دخلنا باغي يكمل، قال لك هذا كنت محضر، المفروض غتكتب بان مشيتي للدار عند الام ديالي واش كاين اش كاين، هذاك الشيء ما كاينش في المحضر نهائيا، كاينش. من بعد صافي هو يقول لي ايوا دابا خصك، دابا هذا الملف صافي غيتغبر، هذا الملف حس به ما كاينش. وانا نقول ليه، قلت ليه شكرا، شكرا بارك الله فيك. هو يقول لي قلت لي ولكن اعطيني، انا ما فاهماش، قلت لي اعطيني نسخه منه ولا رقم ولا ما عرفت شنو. هو يقول لي غادي نجيبها لك، غنجيبها لك، ولكن قال لي خصك الدراري باغيين. قلت ليه يعني الرشوة كتوقع عين الرشوة عين بعين، وقالتها في المكالمة، حتى في المكالمة قالها. وانا نقول ليه راه انا ما عنديش، راه راجلي يلاه جاي، راه منين يجي راجلي راه نقول ليه يجيب لك شحال، بعدا شحال ما قلتهاش ليه في الاول، بحيث هو فاش بغيت يجبد لي la carte nationale حليت البستان، شاف les cartes تاع la banque، هو يقول لي انت هي البنكه غتخرجي سيري من هنا لهنا، سيري ال guichet. وانا نقول ليه لا هذه راه ماشي ديال المغرب، هاد les cartes ديال برا. هو يقول لي لا راه بانت لي وحده ديال المغرب، بانت لي واحد البنكه ديال بنك الشعب. وانا نقول ليه لا راه هذيك خاوية. هو يقول لي هو ما عندك والو والو. قلت ليه ما عندي والو. قال لي تسلفي من عند اختك اللي برا. قلت ليه لا ما نقدرش نتسلف، هو جاي راجلي، داكشي اللي غتقول لي غيعطيه لك. هو يقول لي وانا نحل بحال هكا، نقول ليه راه عندي غير 100 درهم. هو يقول لي اريها اريها اريها، هو ياخذ هذيك 100 درهم، خداها. منين خدا هذيك 100 درهم صافي انا صافي بقيت هو يقول لي انت في العشية قولي لي يدوز لي الفلوس، وانا نقول ليه شحال، قال لي 1000 درهم. قلت ليه صافي واخا، صافي هي هذيك. ويقول لي واجي نطلعوا الفوق، حيت كان دخل عنده هذا قال لي راني بغيت، حيت هو بوحدو في المكتب كيديروا عليه النوبة هذاك المكتب. هنا في هذه اللحظة هذه بديتي كتسجلي ولا؟ لا انا ما سجلتش، مشيت لدارنا، فين غنسجل انا التليفون؟ تما بعدا وجا عنده هذاك الزميل ديالو قال لي راه بغيت ندير واحد الشكاية. هو يقول لي اجي نطلعوا حنا الفوق، منين واحد المكتب الفوق، داك المكتب مسدود. هو يقول لي عرفتي اليوم هذا المكتب غيتحل على يدك، اليوم عندك الزهر. هو يحلو، جبد الساروت من واحد البلاصة تمايا بحال الخشيبه، جبد منها الساروت، دخلنا جلست، بقى هو تيكتب. هو يقول لي، هو يصوني عليا راجلي، صوني عليا راجلي، وانا نقول ليه عافاك راجلي من قبيلة وكيعيط واش نجاوب. هو يقول لي لا جاوبيه من المكانة، بحال هكا من المكانة قال لي صافي، وانا نجاوبو، جاوبتو oui جاوبتو. ويقول لي بزاف هادشي بزاف تعطلتي، حيت عرفتي جلسنا في الكوميساريه شنو نقول لك من شي 10:30 تقريبا حتى شي جوج نبيل، شي جوج تقريبا. هادشي غير باش نعطي انا الاقوال، هادشي غير باش نعطي انا الاقوال ديالي. صافي هي هذيك، مشيت صافي هو تلفت. معليش الله كبير. طلعي قلتي بقيتي تجوج الليل اللي ما كيتحش، عطاك الساروت. عطاني الساروت صافي. عيط لي راجلي، هضرت معاه، هو كيسمع فيه كنهضر معاه، قال لي انا جاي، انا داخل، انا في l'autoroute، انا داخل كازا. صافي ملي سمع هكا قلت ليه صافي انا في الكوميساريه، قال لي انا دابا جاي عندك. هذيك القطعة اللي قطعت هو يتلاح عليا وشدني على حيط. جيت اختي كازا، والوقت اللي جيت لكازا الكوميساريه كنلقى رئيس دائرة بالشيشه. كملي. شدني هكا، شدني هو يسد لي فمي بحال هكا ويقول لي ويورك لي هكا على حنافي ويقول لي، قال لي كلام كلام. هو يحيد السروال ديالو. انا بحيت تدفعت هكا في الكوميساريه، بغيت شي واحد يكون دايز غير يطل شي واحد، والو والو، وتيهضر عادي، ماشي كيهضر بشوية ولا شي حاجة، كيهضر عادي، تعود. يعني كيعرفوا ملي كيكون معاه شي واحد تما ممنوع يدوزو من تمايا، تيعرفوا داك الشيء بيناتهم، الله اعلم. صافي منين انا منين هو ويلي ماشي غتصدم، شدتني هستيريا، وليت نغوت، بديت كنضرب في حناكي، كنقول يا ويلي ويلي اش هاد الشيء يا ويلي. وحيد السروال وجبد العضو الذكري ديالو وهذاك وفيه البرص، ولا يكون شاهد اثبات. فيه البرص. صافي هي هذيك شوية وليت كنقول لها ويلي ويلي، قال لي والله تتشوفي، حلي عينك مزيان، حلي عينك، لدرجة قال لي لا ويلي ويلي ويلي، تيقول لي تيدير لي هكا وتيورك لي، تيقول لي حلي عينك حلي عينك حلي عينك تشوفيه. هذا ما احترمك انت، ما دارك مرتبه مرته، ما دارك مرتبه هادشي. وانا قلت ليه بنتي، قلت ليه عندي جوج وليدات، راه بنتي عندها 20 عام، قلت لي راه عندي جوج وليدات، راه الولد عندي تبارك الله رقد بابا في الطول، راه عنده 15 عام والبنيته عندي 20 عام. كتوقع ان رجل الامن داخل الكوميساريه؟ ابدا نهائيا، ابدا نهائيا. وكنت كنتوقع هكا، وكنت كنتوقع هكا ما نمشيش ليها انا ما نمشيش ليها انا. هاد المسائل الادارية اصلا ما عمرني ما تنقضيهمش، راجلي كيقضيهم. كنمشي الا كنت غنصايب la carte ولا غنصايب passeport، وتنمشي في امان الله وتجي في امان الله. ها قاومتي دفعتي خرجتي؟ قاومت ودفعت وخرجت كنجري صافي. ملي سيت هذيك الورقة كيقول لي اجي اجي، هبطت كنجري ولا نقول اختي زيدي زيدي، صافي تميت غادا في الطريق وتنعاود ليها وتنقول لها زيدي صافي الدار ونكمل لك، زيدي زيدي. ملي وصلنا للدار صافي بقيت نعاود نعاود نعاود، يلاه وصلنا بعدا للدار ويصوني عليا، صوني عليا بالتليفون وانا نقول الو شكون معايا؟ قال لي معاك فلان. قلت لي منين جبتي الرقم ديالي؟ قال لي خديته من ال dossier. صافي الحبيبة وصلتي الحبيبة بخير، ياك ما الحبيبة بقى مقلقة عليا؟ ها انت ما تقلقيش عليا وسمحي ليا، والله سمحي ليا ما حسيتش براسي، ما عرفتش كيفاش قال لي راسي ندير داك الشيء، ما شعرتش براسي. بقى كيعطيني التبارير اللي ما خصوش كاع يكونوا اصلا. هي هذيك صافي انا هي هذيك. هو يقول لي المهم شوفي خرجي خرجي، بغيت نبوسك على راسك ونتسامح معاك، خرجي نشوف لي واحد شوية. قلت له واش تنسطي ولا بالك؟ راه انا مرت الراجل، راه راجلي جاي. هو يقول لي وغير خرجي انت مالك نيتك سيئه، وعا خرجي بغيت نشوفك. قلت لي لا انا ما خرجش عندك، قلت لي راجلي راه جاي. هو يقول لي ودقيقة دقيقة قبل ما يوصل راجلك دقيقة. صافي كيتمادى. قلت لي لا ما نقدرش نخرج عندك. هو يقول لي ايوا ملي ما تقدرش تخرجي قولي لي يدوز commissariat، راه وصيت الدراري يعطيهم الامانة. قلت لي صافي واخا. قلت لي صافي واخا. صافي قطعت. هي ديك الساعة جا راجلي في العشية، صافي جا راجلي قلت ليه، قال لي شنو وقع شنو كاين؟ قلت ليه انا غنقول لك شنو وقع، علاش تعطلت وشنو كاين وشنو كاين وشنو كاين وشنو كاين. شنو كانت ردة الفعل ديال الزوج ديالك في الساعة؟ واخا انا دابا عارفه لان واحد الجامعة، ولكن بغينا نعرف. والله ما نعس قسما بالله ما نعس. sorry الليل كله ما كلاش ما شربش، ما كلا ما شرب ما حتى شي حاجة الليل كله، لدرجة بقى عليه غير امتى يطلع داك الصباح. مشينا لل commissariat نيشان، هو راه كان غيمشي قال لك باغي يحس عليه في ال commissariat غيخرج، قال لي غندير نضربو. قلت ليه لا حنا غنتبعوا المسائل القانونية. المفوضية الكبيرة ديال الثروات. كيفاش كان الاستقبال ديالك؟ اش غنقول لك، مزيان. الامن هذاك راه مزيان، زعما مزيان، ما حسيناش كاع بشي تمييز، ما حسيناش بالتمييز نهائيا. هادشي في ال quatrième، ياك فاش مشينا ال quatrième ال troisième، فاش مشينا ال troisième زعما خدموا معنا بمهنيه والله العظيم وبضمير، وخدموا معنا بضمير والله العظيم. فاش عاودنا ليهم، فاش عاودنا للرئيس تمايا والله العظيم شد راسو، شد راسو، قال لك هذا ماشي بنادم مرت الراجل. صافي هي هذيك، خداو الاقوال ديالنا، جابوا لينا نيت، عيط ليهم قال لهم جيبوا لي ال dossier ديال الناس اللي خدامين تم. جابوا لي وبقى يوريني التصاور، قلت ليه هو هذا هو هذا وهذا اللي وصلنا راسو رئيس المنطقة. وعيط ليهم قال لهم عطيوني خبارو. شي واحد تما قال ليه عطاه الخبر ويقول لي كيفاش نتوما عارفين عليه هادشي ومخلينو وسط منكم، وعرفت ودار شي حاجة بلاصة اخرى جابوه لهذيك البلاصة. يمكن يكون هو زعما هذوك خايفين منه ولا شي حاجة كيهددهم بها، زعما ما عرفتش ما عرفتش ما عرفتش ما عرفتش. ودابا هاد الشخص كان في ال quatrième سيدي، ودابا هاد الشخص عنده دابا شكاية مع واحد السيدة، واحد السيدة داعيه لهاد السيدة واش عندها حمل، حامله معاه. حنا يلاه سمعنا هذا الخبر البارح. في المفوضية ديال الامن ديال الحي محمديه السبع كان استقبال كما قلتي ديال ولاد الناس، ديال رجال الامن اللي كنحترموهم اللي كيمثلونا ماشي بحال الصراحة والله شكرا لهم بزاف بزاف. داروا معك الاجراءات صيفطوك للولاية، داروا معايا الاجراءات صيفطوني للولاية. جاو ان راك لا تستر، لا لا ابدا ما كاينش، ما تفكروش عليه، ما كاينش. حتى من الاقوال ديالي كلهم مكتوبين كلمة بكلمه. انا متفق معك، ما كاين والو تستر، هاد الناس ما تستروش عليه، ولكن comment ça se fait بان هاد الشيء غادي يطرا وسط مؤسسات الامن. انا واش بعدا ما كاينش كاميرات؟ انا استغربت كيفاش ما كاينش كاميرات. بالنسبة ليا كمواطن مغربي وكانسان اللي هو مضرور من هذا الشيء هذا، كانسان اللي هو مضرور من هذا الشيء هذا، انا كنقول ما كايناش مراقبه، لان كون كانت مراقبة هذا الشيء هذا ما غاديش يطرا وسط مؤسسة الامن الوطني، فهمتي؟ والغريب الغريب في الامر بان ماشي حنا الاولين اللي طاري لنا هذا الشيء. انا ربي الحمد لله ثبتني، عطاني واحد الثبات باش ما ارتكبش شي حاجة اللي هي ديال الحماق. كون كان شخص اخر في بلاصتي انا اشنو غادي يدير؟ خلينا الله الرزانه والثبات. من بعد المفوضية مشيتي لولاية الامن. مشيت لولاية الامن. استقبلك شكون استقبلك؟ ويا اخي فاش وقع المشكل دازت يومين ركبوا الكاميرات كاملين في ديك الكوميساريه. اكيد، لان راه علاش ما كانوش الكاميرات قبل؟ ربما ما كانوش متوقعينها من رجل الامن. تقدر. مشيتي لولاية الامن؟ مشيت لولاية الامن. استقبلوك مزيان؟ استقبلوني مزيان، خداو الاقوال ديالي، انكر هو قال لهم ما كاين والو من هذا الشيء نهائيا. شتي الادلة الدامغة؟ شتي الادلة كاملة. الادلة كانت قدام الناس ديال الامن. ولانه عيط لي في التليفون وانا كاينه تما في الولاية، عيط لي بواحد الرقم، واحد الرقم، واحد الاسلوب ديال التحرش. كيهضر معايا بالتحرش، بقاو نيت كلهم كيشوفوا كيقولوا واش ما بغاش يحشم هذا، ما بغاش يحشم. عيط لك امام كلشي عيط قدام الناس اللي خدامين تمايا. يعني ثبتها على راسك. مشى مزيان، جا للمحكمة. جا للمحكمة. المحكمة كاين ثغرات. المحكمة بعدا فاش دزنا عند النيابة العامة، النيابة العامة خدم مزيان، واجهوا مزيان، واجهوا بهذاك الشيء كله. فين غيوقع المشكل؟ عند قضية التحقيق. قضية التحقيق دزت انا وياه، داروا لنا مواجهة جوج خطرات. عند قضية التحقيق بان لي المرة الاولى مزيان، المرة الثانية بان لي انه ولا محايد للطرف الاخر، فهمتي؟ ولا محايد للطرف الاخر، لانه ولا كيقول لي واش هذا الانسان ما عمرك تلاقيتي معاه، ما كانش قبل كتعرفيه، ماشي في العلاقة ولا تعرضتي للمساومات، تعرضوا لك فلوس باش تنازل القضية. ايوا. ما بغيتش. لا ما بغيتش، لا. شحال تعرض عليك المبلغ مالي؟ قالوا لي راجل في الاول 4 المليون، ومن بعد قالوا لي 10 المليون باش نديروا التنازل. شحال حكمت عليه المحكمة؟ حكمت عليه ب3 سنين. هذا هو الحكم اللي ما بالنسبة لك لا انت لا الزوج ديالك انه ماشي منصف، ماشي منصف، ما حضرش حتى جلسه، ما حضرش. التحقيق طرات ليه لمرته ولا لمو هذا الشيء، واش غادي يرضى ب3 سنين؟ انا بغيت جواب. وما حضرتش انا كاع، ما استدعونيش لا انا لا المحاميه ديالي نهائيا. شنو كطالبي اليوم باش تسمعوا؟ كنطالب حقي. 3 سنين، انا 3 سنين راه ما كافياش، هو كيستاهل اكثر، فهمتي؟ لان هذاك الشيء اللي دار راه بزاف. هادشي ماشي غير مسالة ديال 3 سنين. هادشي اول حاجة هو رجل سلطة، انا غادي نبدا لك من الاول. هو رجل قانون مؤدي القسام، هذا الاول. واش حنا غادي نحاكموا هذا الشخص على القسام او لا على الرشوة او لا على التحرش وهاتك العرض؟ هاد 3 سنين ديالاش؟ انا بغيت غنفهم هاد 3 سنين ديالاش، واش ارتكب انا في حقه جريمة؟ شوف القانون اثبات المساطر من انا القانون في الاول عند السيد اللي هو نائب ديال وكيل جلاله الملك كان مزيان، كان كلشي مزيان. ملي وصل عند قاضي التحقيق وقع التلاعب. علاش هاد الناس ما عيطوش لينا؟ علاش هاد الناس المحاميه كتقول لك ما عيطوش ليا؟ انا مشيت رفعت طعنت في الحكم ديال قاضي التحقيق، لان كنت كنطلب الام ديال الجوزه ديالي، ما عيطوش ليها، وهو كلشي عندي في التليفون. هنا كاين تلاعب اخويا. الشهيدة اللي هي الام ديالي وما استدعاوهاش، وخلصنا في ان طالبين شهيده وما استدعاوهاش. بغيت الحق ديالي. الملف استأنفنا. غتبداي تحضري الجلسات دابا؟ لا غنحضر دابا، غنحضر لان خصني نحضر دابا. شنو الرسالة؟ غيقول لكم راه كاين التتبع عن طريق الانترنت، ما كيدخلش المنصة، ما كتدخلش ليا، ما كتدخلش ليا. عرفتي راه هذا العام كامل كل مرة ما كتحلش. يكون عندكم واحد اللبس في الموضوع. voilà. وكنعيط للاستاذه ديالي كنقول لها راه ما يمكنش، وكتجي كتقول لي راه باقي ما كاين والو. فجاة دازو جوج جلسات وهي قالت لك ما في خباريش وتحكم. الله يدير فيها. باش نخدموا في المحكمة الاستئناف حاليا، شنو الرسالة ديالك السيد الوكيل العام ولا رئيس المحكمة في المواكبه ديال هذه الجلسات الاستئنافيه؟ الله يعطيكم الستر، الله يعطيكم الستر. ضمير، بغيت غير الضمير، الضمير في المهنية. ديروا لي. بنتكم، مرتكم، اختكم، حطوها في هذه البلاصة اللي محطوطة فيها انا، وتردوا لها حقها. وشكرا لكم.